اين جينا المقام، يا اصبر نريحوا شوية قبل ما يأذن. إيه يا خويا، والله راك قرب بالاذان، هادي يقعد شوية قدام المقام. Negative K, nothing further. Just standing on the corner. رمضان مبارك عليكم خاوتي. السلام عليكم اوز اوز، welcome to another video gaming. ويا جماعة bon، هذه لها هذه الشعراء، احكمي مكانك please please. اليوم l'équipe راح يلعبوا لكم لعبه GTA San Andreas تاع بكري، ولكن RP، يعني الحياة الواقعيه. انت والله انتي والله اي واحد راه حاب يلعب وباطل l'équipe، يعني مجانا وما دومونديش. عندك PC portable تقدر تدخل تلعب، يعني امكانيات ما عندكش تقدر تدخل تلعب ال RP. شنو هو ال RP؟ وشنو هي الحياة الواقعية؟ باختصار شديد يا جماعه، ما نطولش عليكم، الا وهي انك تتقمص شخصية يا جماعه، كيما دوكا حين تشوفوا انا تقمصت تاع واحد زعما مريول، لابس لاكوست منا، الحطه تي ماكس، امورات منا ملهيه، راكم فاهمين يا جماعة. ايا وكاين الشرطه، كاين la police، كاين ال médic، كاين الحوايج هذا من اللي يدير دعاوي الشر، وكاين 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 يا جماعة. وانت لازم تلعب كانك في الصح، يعني مثلا تحترم البوليسي، كيما نقولوا احنا ما تطيش روحك، تلعب ال RP تاعك، تخدم مثلا médic، تقدر تخدم بوليسي، تقدر تخدم مافيا، عصابه، اي عفسه راك حابها. اللي راه حاب يدخل ال serveur والله ما يعرفش كيفاش يلعب يا جماعة، راح يلقى الفيديو تاع خونا رياض واللي راه قايم بال serveur ثاني. وتحياتي لكل les admins تاع اجي كا ام تي او اجي كا 5، راح تلقاو تحت يا جماعه. دخلوا الفيديو تفرجوا كلش، واللي يعرف ويحب يدخل direct ومباشرة راح يلقى رابط ال serveur اسفل مقطع هذا الفيديو هو والديسكورد. اما الان يا جماعة ما نطولش عليكم بزاف، نبداو لكم الفيديو. ما تنساوش يا جماعه، رانا في رمضان، نبداو لكم ال live من 11 تاع الليل حتى للسحور. وثاني التيك توك يا جماعه، ما تنسوش تتابعونا في التيك توك، سناب شات والانستغرام، راهم في ال description. Let's go. هذا هو ال RP جماعه، لازم تلعب بال RP، لازم تلعبها انك جور كنت راقد، نضت الصباح منا مليح. يا ربي، نرقد بقشي يا جماعة direct بلاكوستو لاريني حبيبي، لاكوستو لاريني الجامي لازم يتوزقوا، ما فيهاش هضره هذه يا خوتي. وهنا يا جماعة العطلة راكم كيما تشوفوا جماعه، الاخر الدراهم منا محطوطين l'équipe، الله business business business. ومن جماعة البالكون تاعي رحت نعطيكم واحد المنظر، راني كاري في غرف وين كاين الاثرياء يا جماعة. شاش شاش شاش، هذه اكل خيرات ربي بعد كما تشوفوا جماعه. ها بسم الله يا المقامة، ومنا برك l'équipe انا كريت والمقامه. هذه يا جماعة دارنا. OK يا جماعة، هذه دارنا. يا ودي سقم روحك سقم روحك. يا واش اخوتي، واش رايكم في الحطه؟ واش رايكم يا جماعة؟ Est-ce que عجبتكم اللبسه لاكوست؟ ومنا على بالي باللي راهي مش l'original، راهي faussée في الجود، لاكوست جاية قد راسه. معليش يا جماعة، المهم الاخلاق ومنا من هي. هاي l'équipe هذه دارنا كما تشوفوا، زوج سره منا جماعة، فهمت عليها زوج سره، ديروا لنا سرير سرير deux places، سرير large. من ننظر الطواليت والدوش يا جماعة. ايوه اوه، كما راكم تشوفوا la baignoire، زوج la baignoire يا جماعة، وزوج دوش، ثلاثة دوش، الله الله سبحان الله، وزوج ويسيات يا جماعة. حاشاكم يا جماعة، تما اللي يجي يهرهر لازم كيما نقولوا حنايا كيفاش نمشي يهرتوا لبعضهم، لا حول والله يدوشتوا لبعضهم. هو هذا اللي يخدم الدار هذا كان مسطول sûr. OK يا جماعة، اوه هنا عندكم الصاله و l'équipe، عندكم PC gamer من هي ولا PC حطبه؟ يا ديروا لنا PC gamer، ديروا لنا PC gamer. هاي لكم يا جماعة، تلفزيون كبير، PC زوج. اوه وهنا الصالو جماعة، هنا وحاط السيد الشرح ناعت لكم تاع خونا الروغار، روحوا تسل تحت في ال description ناعت لكم كيفاش تخدموا. بسم الله يا جماعة، من الخرجه تاع الدار داير صور يا جماعة، بي واحد ما يجينيني، بي واحد ما يدخل للدار. عندكم هنا يا جماعة، ان شاء الله نشري coptère. OK l'équipe، لازم تبقاو تتبعوا فينا، ديروا لنا abonner، subscribe وتفعيل الجرس، نشريو لكم ان شاء الله coptère مع الوقت. تما l'équipe بيكون في عندكم مازالوا جايين حلقات ونديروا فيهم دعاوي الشر، نخدموا الامورات. جماعة هذه هنا la piscine كيما راكم تشوفوا، اصبروا نعوموا. يا ودي الله يلعنك، الله نشفت نشفت بكم، مازال ما دخلش الصيف يا جماعة. عندكم هذه la piscine بعد تعمر بالماء في الصيف يا جماعة، ونجيبوا الفتاي. اللهم اني صائم، اللهم اني صائم. ما عندناش. OK l'équipe، كيما راكم تشوفوا يا جماعة، هذا هو الكراج فرغان، لازم دوكا نشريو الطوموبيلات يا جماعة، ما عندناش طوموبيلات، لازم دوكا نعمروا الكراج بالطوموبيلات، والطوموبيلات باش يجيو لازم لنا الدراهم، والدراهم باش يجيو لازم لنا نخدموا. واش نخدموا؟ اكتبوا لنا تحت في les commentaires. Let's go. عندنا حاليا غير الكروس، خليها لي بوي الله يرحمه، وخلي لي هذه الدار وهذه الارض كيما راهي. تسمى دوك انا راني عندي غير روحي برك، ما عندي والو. Let's go. يا ربي يا خويا، الواحد يروح كش ما يجيب الزليبيه وقلب اللوز. يا ربي، déjà لازم خاصني نبدل لاكوست. هذا الباب كيش تفتح هذا؟ ايوه. Bon جماعة، نروحوا للمقام. الله الله الله، إيه، أمارة، يا ربي يا ربي يا ربي. ميلو ما نطيحوش. يا ودي احنا نميلو ما نطيحوش، يا وحنا نميلو ما نطيحوش. حبيبي، you're crazy. معليش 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 يا جماعه، معليش. شاف ربي يصلح، شاف ربي يصلح، شاف ربي يصلح، شاف ربي يصلح. معليش يا جماعه، معليش. نوض شو okay l'équipe، نروحوا لمقام الشهيد. دوطان دوطان يا ها. انا صغير ومريون، نبغي الزين كل يوم، البيضاء والمريولات ومعاهم صحاب الشيرات. L'équipe، تقدروا تدخلوا تلعبوا، تشريو طوموبيلات كيما راني انا، تلبسوا لاكوست، بزاف عفسه يا جماعه. Bon l'équipe، اللي يحب يعرف على ال serveur، كاين واحد العفسة نعطيها لكم. قبل ما تدخلوا تلعبوا في ال serveur تكتبوا /mods، okay؟ هادو /mods كما تشوفوا جماعه، انا مشعل كلش. نقدر ندير disable all. اللي جماعة اللي مثلا جاهم ال lag بزاف ويكرشي لهم جي الاخر، يقدر يدير off وهو يلعب هكذا. بصح جماعة ما كنتش راح تستمتعوا، ما تشوفوش T-Max ومنا مليح. انا كيما انا ندير enable all، ولا تقدر كيما نقولوا احنا تطفي طوموبيلات، تخلي غير طوموبيلك منا ملهيه. فهمتوني يا جماعه؟ كل واحد واش راهو حاب. شكون هذا؟ يا لطيف. ايه هذا ولد الكرطي هذا، اصبر، ولد الحومه. او شو ولد الحومه والله او لاباس والله. يا ودي اسمع يا ودي، درت واحد l'accident خويا، بصح يا ودي درت واحد l'accident بصح حملته ما طحتش. صا راني نسمع فيه. ايه راني ناقص صوت الموتور. يا ربي. اسمع المقام وين راه تا. ايه والهيه. صوت بيك. يا كيش صوت بيا تا هذا حطنا ما نعرفوش والله. إيه. ربي يديك الحدرة يا لطيف. اسمع المقام ومنا يا اخي، مانيش غلط. اسمع، اصبر اصبر، تشوف الواحد دابا صايم. وش بي؟ شني الهضرة هذه؟ هبط هبط، هات نهضر معاك. جهضر وش بيك؟ شنو الهضرة ولد بابا هذه؟ هذه هذه خاونها بالطليان. يا خونا من اخت من عشان نهضر دوك راني صايم ما. او شني هذه تاع ولد بابا ومن او دوك تضلوا تهضروا لي فيها؟ او قادر روحك، راني باش نقول لك. شوف ال Air Jordan هذه. ال Jordan يا اخي عميق يا اخي. اطلع اطلع اطلع، ما تقلقنيش يا احمد، اطلع اطلع احمد اطلع. رمضان رمضان، واحد صايم، ما تلعبلوش على ال moral، الله يسترك. اسمع، خلي المقام بعد نعقبوا له، نروحوا للسبيطار. باين قلت لك. اسمع. اسمع اسمع يا اخي، تعرف بعد الفطور الواحد واش لازم يضرب؟ لازم حبه. واش لازم؟ حبه الحلولو، راك تعرف. يا ودي احم يا ربي. اي normal normal. وش يعني لاعبها لي تا كل يوم عقب كارو مورا خوتي تقول لي. يا ودي احنا في السطن تاع طول public. وراي public، واحد ميسع الناس الكل هكذا. اسمع، نروحوا للسبيطار. اسمع اسمع، إيه اسمع، نسيو مباراة كش ما طبيب ولا زوج كش ما يبيع لنا شايف. ايه باك لازم بعد الفطور، راك تعرف، لازم الواحد يريكيبيري. راح نروحوا للسبيطار، لازم نديرو دوك business medical center. اصبر شو إيه réception. او هذا صايمين ولا وشي هذا؟ شي هذا؟ واش هذا؟ خلي l'hôpital محلول هنا. الله او السلام عليكم. اسمع، طبا مش هنا مرة على بالك. طبيب في المدينه. ايه وراهي؟ ايه هذيك لا هي ذاك. ايه. ايه اصبر، شو نقراوها؟ Best رمضان with اجيكا، تقبل الله صيامكم. الله يبارك، مدينة روعة على بالك. افضل مدينة في مشرق درب التبانه. عندك الحق عندك الحق. اسمع، انا لاكوست هذه الفوصي ما عجبتنيش، لازم عليا نبدلها انايا. شنو هذا؟ قال لك ممنوع تكمل طول. يا باينه ما what the fuck. ودي ذا حمار اللي حط الكود. نص دوره وين ما كانش دوره و matériel. ايه داسيا. واش نقول لك؟ ايه الله يبارك الله يبارك. او او راكم تشوفوا اخوتي شو؟ الله يبارك، بورش، اودي، جولف، اودي 4 4، ايه R4، داسيا، وكاين من داخل طوموبيلات اخرين. ايه جماعة بصح ما عندنا سوارد، لازمنا نخدموا l'équipe. سعودي باين. هلا يا هلا. ايه شي هذا؟ السعودي هو اللي يحكم ال car dealer. إيه بين الخليج تقاوي علينا. والله حاكميننا كاع المصلحة هذه. شلونك يا اخي؟ شلونك؟ درب التبانه كاع والله ما يحشمون. وعليكم السلام. وش راك اخويا؟ لاباس والله. اهلين اهلين في المحل تبعنا. اهلا اهلا خويا. في وايد مرحبا. وايد في سيارات هنا. ايه اخويا، شوف، انا خصني طوموبيل تميل وما تطيحش يا ودي، فهمت قصدي خويا؟ ايوا حبيبي، frère، mon frère، تفهم العقلية اخويا. انتم من وين؟ انتم منين جيتوا؟ منين انتم؟ السعودية ولا منين؟ من الكويت، من الكويت، من الكويت. ايه الكويت، ماني. تعال تعال. والله غير يجري فوتين. ودي دي وايد جيدة لك. اه حبيبي، حاطني استاذ انايا والله وشني؟ ما فهمتش خويا، حاطني استاذ تاع علوم والله وشني يا خويا؟ شبيه هذا وجبيه؟ نعرف واش تشتري، روح روح. اروح اخويا، وين راي؟ اوه دي. كاين هادي. ايه البورش هذه، الله يبارك. spécial ليك. وايد اوه. وايد فلوس يا وايد. ولك وايد وايد، حسب ما عندي شباك، شنو هذا؟ ما ادري، ما انا ما ادري. انت قلت لي انت عطينا. ما يا اخوي، او اسمع اسمع، روح نهضر معاك، روح روح روح. احمد ده، روح احمد ده، احمد. ايه. ايوا انا جيت نشوف برك شنو، ما تقولهمش بلي جينا نشوفوا، فهمتني؟ دوك حنا نشوفوا، la prochaine fois لازم نلقاو خدمة الحاجه. هيا. لازمنا نخدم واسمع، نبيعوا منا ملي امورات. عندك راه حاب تشري. ايه اوا سهلة سهله، المرة الجاية ندخلوا لهذا الدار تاع السعوديه، هذا الكويتي شيء. هيا OK. نكريسيو ونديو المفاتيح directe la prochaine fois. حنا دوك نقارعوا قداه السومه وسهله، بالك نقدروا لها. هلا هلا الحجي حجي، وش رايك؟ هلا هلا. لاباس هلا والله. بالعيال، هلا بالعيال. هلا هلا والله. شوف، كم ثمن هذه يا اخي؟ يا ودي، شنو هذا؟ 160,000. ها شنو 160 الف دولار؟ اه يما قلبي. 160,000، yes. اه قلبي قلبي اه. الله اكبر. آه. لا لا، البورش ب 800,000. shit. يا صحة افطركم ها. العالي، هذه الطراز العالي. الطراز العالي. 180 الف. هاني قلبك ما قلت لك عفسه عالي. ايه ما نشري، السراقين هذو جاي من الكويت لهنا، جاي يستعمرنا. اطلع اطلع. يلا bye bye، يلا bye. يا ربي راح، اقسم بالله. اسمع، شوف شوف، على انا الاخر لوك لازم نشوفوا وين يسكن، نطيعوا عليه، على بالك نكريسيوه. صعب مش دوك. نقول لك. معليش ما شوف اسمع اسمع. اه. هادو ما يحبوش دعاوي الشر تاع المدينه، واقفين غير بالدراهم عندهم في القرار. خليهم برك، خليهم برك. شوف، انا قلقت. معليش. انا نروح نريح في المقام حتى اني قريب ياذن، نطلع نروح. ايه راك تعرف اخويا، صح اقسم، شوف قلقوني على بالك، حق ربي غير قلقوني يا الحاج. اطلع اطلع، دور دور. اني طالع. إيه. يا والله ما والمقام. يحشموا كاع. قسما بالله ما يحشموا. هادي ترموا دراهم عندهم بزاف، قال لك اطرح عليك سؤال اعطيك طوموبيل. شد. والله لا كارثه. نقطعوا منه برا. التليفون باش تكسبوا برك شيخ، والله كارثة. والله غير كوارث. يعني لحقنا المقام استي. ايه شكون هذيك؟ اللهم اني صائم. باك تفطرنا هادي. ها ها فوق، خلينا منها. واحد بلاكه وقيله زادوها جديده، روح شوف معايا. وين راهي؟ وين راهي؟ ننزل. ودي خوله هذه المهبوله. اين جينا بالمقام؟ يا اصبر نريحوا شوية قبل ما ياذن. إيه، المقام. إيه يا اخويا، والله راك قرب الاذان، هادي يقعد شوية قدام المقام. اه حمد يا بالعقل اخويا، بارك ليك تجري هذا. مين جاتك l'énergie هذه تاع قبل رمضان؟ مين قبل الفطور؟ اوه مدينة اجيكات تتمنى لكم رمضان كريم. اوه اوه روعة روعة. اوه الله الله. مدينة تاعنا يا رانت. اسمع، انا من نقول مش الريح، انا شوك ندير. يا ودي روان نشوف المقام هذه شحال ما شفناه. هكذا نشوف المقام مليحة. ايام بعد ان شاء الله الحاجة. وثاني يا جماعة حبيت نشكر les programmeurs كما راكم تشوفوا او لكم يا جماعة. شو شو شو، اوه با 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 سينما. إيه. والله الواحد يجي يقعد يتفرج ماتش له. اوه با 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 با. ايه ولا نكون لحقنا الله فاتني تاعنا خوتي، نتمنى حلقة اليوم عجبتكم بزاف ان شاء الله. l'équipe اللي يحب يدخل ال serveur ما تنساوش يا جماعه، راح تلقاو رابط ال serveur اسفل مقطع هذا الفيديو ومع الشرح ورابط الديسكورد. وثاني يا جماعة كل يوم live على نيمو تي في من 11 تاع الليل حتى ل 4 تاع الصباح ولا قبل السحور يا جماعه، 3 هكذاك، نلعب لكم GTA 5، نلعب لكم MTA، ونلعب لكم بزاف العاب يا جماعه. follow us and السلام عليكم.